وصلت وسادة امتصاص حبر الطبعة إلى نهاية فترة الخدمة المحددة لها. لمبتين الحبر والورق بإيده يطفوا، لمبة الباور بإيده تطفي. تمام. طيب الحل أعمل إيه؟ أوكي صح كده، أنا هفك تانك هدر الحبر. لا استنى، الحل مش كده خالص. المشكلة بتاعت تصفير العدادات أو امتلأت وسادة الحبر أو الباد إنك لا تخص بأي حال من الأحوال الطبعة نفسها. طب الحل إيه؟ هو ده اللي هنعرفه مع بعض إن شاء الله من خلال الفيديو بتاعنا النهاردة، اللي هنتكلم فيه إزاي أصفر العداد بتاع الطبعة الإبسون أيا كان الموديل بتاعها، وبطريقة سهلة وبسيطة من خلال الكمبيوتر في مدة لا تتجاوز ال5 دقايق بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحلى عيلة في الدنيا، عيلة سبليميشن ستور. موضوعنا النهاردة إن شاء الله عن مشكلة بتواجه كل مستخدمي طابعات إبسون، وهي مشكلة تصفير العدادات أو الباد إنك. بتظهر لي رسالة على الكمبيوتر سواء بالعربي اللي هي وسادة الحبر امتلأت، أو الباد إنك لو أنا تسطيب الطبعة بتاعتي بالإنجليزي. وفي نفس الوقت بلاقي زرار الباور بإيده يفصل، وزرار الحبر والورق اللمبتين بتوعه بإيده ويفصلوا. انما حل المشكله اللي احنا بنتكلم عنها دلوقتي ملوش علاقه بالتانك بتاع هدر الحبر، ولكن لازم نعرف السبب الاول، انا ليه بيحصل معايا الكلام دوت. اول حاجه بتبقى نتيجه ان انا طبعت عدد ورق كبير، احنا عملنا كلين اكتر من مره او عملنا التنظيف الفعال، فده يعتبر بالنسبه للطبعه كانه بيعد ورق بالظبط. وبكده يبقى احنا استعرضنا ايه هي المشكله وايه السبب اللي ادى للمشكله دي. نيجي مع بعض بقى للمرحلة الأهم، وهي حل المشكلة. في الحالة اللي قدامنا دلوقتي بنبقى محتاجين حاجة اسمها برنامج لتصفير العداد أو الريسيت. والنهاردة إن شاء الله أنا جايب لكم موقع موثوق منه عن تجربة شخصية، وانتوا عارفين إن الحمد لله من خلال قناتنا هنا ما بنعملش حاجة إلا لما بنكون مجربينها قبل ما نعرضها عليكم. وبالنسبة للمتابعين الكرام في نسبة خصم 10% من خلال الكود اللي أنا هسيبه في صندوق الوصف بإذن الله. ودي الطريقة اللي احنا هنشرحها مع بعض عملي النهاردة خطوة بخطوة. على بركة الله هنبدأ الشرح العملي. أول ما بعمل أمر الطباعة بتاعي بتظهر معايا الرسالة دي: وصلت وسادة امتصاص حبر الطبعة إلى نهاية فترة الخدمة لها. لو التعريف إنجليزي هتبقى كده: A printer's ink pad، زي ما هي ظاهرة قدامكم كده. دي المشكلة اللي ظاهرة معايا. بدخل على الموقع ده، هسيب الرابط بتاعه في صندوق الوصف زي ما هو ظاهر قدامنا كده. طبعا الشركة بتقدم اكتر من خدمة لموديلات مختلفة، ولكن الموديلات اللي احنا عايزين نشتغل عليها طبعا اللي هي موديلات إبسون. باجي هنا لخطة الاسعار بتاعتهم. لو ان احنا هنشتري مفتاح واحد هيبقى التكلفة بتاعته $10. لو ان احنا هنشتري 3 مفاتيح هيبقى التكلفة بتاعتها في حدود $7. ولو احنا هنشتري 5 مفاتيح هيبقى التكلفة بتاعتها $6. طبعا المفتاح بيكفينا المرة واحدة فقط، وفي خصم مقدم للمتابعين 10%. هنشوف دلوقتي طريقة انك انت ازاي تشتري الخدمة ديت، وازاي انك انت تدخل الكود بتاع الخصم بحيث انك تحصل عليه. بختار الحاجة اللي انا محتاجها. هاجي هنا مثلا انا مختار ان انا هشتري 3 مفاتيح، ضغطت على زرار الباي من هنا، هاجي اضغط على السلة من هنا. هنا التكلفة بتاعتنا في حدود $21، وعشان انا كنت اضفت الكود اللي انا هسيبه في صندوق الوصف برضو هتضيفوه هنا، وهنعمل ابلاي كوبون. بعد كده هنضغط هنا الاوردر الاصلي ب$21، وبعد الخصم الكوبون بتاعنا اهوت تمام، هنلاقي ان اتخصم $2، فبقى الصافي بتاعنا في حدود $19. بعد كده هندخل بيانات الكريدت بتاعتنا وهنعمل بليس اوردر. بعد ما نتم عملية الشراء خلاص هنيجي هنا هنضغط على انجلش، هيبدأ ان هو يحمل معانا. بمجرد عملية التحميل هتتم هنيجي هنا اهوت اتحملت معانا بالمنظر اللي قدام حضراتكم دوت. هنضغط عليها دبل كليك،
ونبدأ في عملية التسطيب. هنضغط يس، وهنا بيقول لنا على المكان اللي هو هيحمل فيه الملف، هنضغط اوكي. كده هيتحمل معانا، هيطلع بالشكل دوت. هينزل معانا ب5 لغات. احنا طبعا هنشتغل على الانجليزي زي ما ظاهر قدام حضراتكم اهوت. دي بالنسبه ان احنا هنعمل كلين او حاجه، ولكن هنا اللي يهمنا اللي هي الويست انك كونتر. هنضغط عليها، وهنا هنختار الموديل بتاعنا. على طول ظهر قدامنا الموديل اللي هو متعرف على الطبعه. هنيجي هنا هنقرا الويست انك. هنلاحظ هنا من الرساله اللي مكتوبه ان احنا وصلنا ل100% من الحد الاقصى بتاعنا، وان احنا محتاجين نعمل اعاده تصفير. هنقفل خلاص الرساله دي ونبدا في الخطوه اللي بعديها. حاليا هنقوم بعمل الخطوه النهائيه بقى، اللي هو هنعمل اعاده الضبط اللي هو الريسيت. هنضغط على ريسيت ويست انك كونتر. هتظهر معانا الرساله اللي موجوده قدام حضراتكم اللي هي انبوت ريسيت ويست انك كي، اللي هو المفتاح، وتبقى عامل له كوبي عندك بحيث انك انت تدخله على طول في الخانه المخصصه ليه. وبعد كده هنضغط على اوكي. بكده بتبقى تمت العمليه الحمد لله بنجاح، وبتظهر الرساله اللي موجوده قدامك اللي هي انك انت تعمل ريستارت للطبعه. وبمجرد ما هتعمل الريستارت دوت انك انت تقفلها وتفتحها تاني، اللمبتين الحمر اللي هم الخاصين بالورق والحبر هيتشالوا خالص، وهتبدا البرينتر تعمل صوت كانها بتشحن حبر من اول وجديد بس لمده بسيطه. وهتبدا تختفي الرساله اللي موجوده عندك على الكمبيوتر زي ما احنا شايفين قدامنا كده. ونبدا ندي امر الطباعه بتاعنا ونطبع الصوره ونشوفها بشكل عملي قدام حضراتكم دلوقتي. وإن شاء الله نتقابل في فيديو جديد على خير بإذن الله. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.